بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم مشاهدي قناة الرعاية للطب البديل مع لقاء جديد. نشكركم على وفائكم لقناتنا ومتابعتكم لها ومشاركاتكم، ونتمنى لكم الصحة ودوام العافية. لا يخفى عليكم أن في فصل الخريف والشتاء تكون وتكثر بعض الأمراض الموسمية، ومنها الحمى والزكام والسعال إلى غير ذلك من الأمراض التي تكون موسمية وتنتشر بين الناس. بعض الناس حينما يصاب بهذه الأمراض أول شيء يفعله هو اللجوء إلى الأدوية الكيماوية، وما يستعمل بخصوص هذا الشأن مثلا نتحدث عن السعال هو استعمال المضادات الحيوية، والنتيجة تكون زوال السعال مثلا في دقائق. لكن عواقب المضادات الحيوية تكون وخيمة على أنظمة الجسم وأجهزته مثل الكلى والقلب. المضادات الحيوية من الأشياء المدمرة للكلية ووظائفها، لذلك فإنها تضعف الكلى وتضعف القلب وتؤدي إلى ظهور أمراض أخرى نحن في غنى عنها، وأمراض مزمنة. يعني الأمر لا يتوقف عن إضعاف الكلى، ولكن إضعاف الكلى يؤدي إلى حدوث التهابات مزمنة في الجسم. هذه الالتهابات قد تترجم على شكل أمراض مختلفة كالسكري والتهابات المفاصل والقرح وإلى غير ذلك من الأمراض التي تعرفونها ولا تخفى عليكم. فقد كان أجدادنا في صحة وعافية حينما كانوا يلجؤون إلى الطبيعة لعلاج هذه الأمراض. لم تكن لديهم الأدوية الكيماوية، كانوا يعانون مثلنا من الزكام والحمى والسعال وما إلى ذلك من الأمراض الموسمية. فهذه الأمراض متعلقة بالمواسم، ويكون سببها هو التغيير الفيزيولوجي الذي يقع في الجسم، والذي يكون سببه التغيير المناخي، تغير الجو بين البرودة والحرارة والجفاف والرطوبة يؤدي إلى تغيرات فيزيولوجية في جسم الإنسان، مما يسبب ظهور هذه الأمراض التي ذكرنا. أجدادنا كانوا يلجؤون إلى وصفات بسيطة، وصفات طبيعية، وصفات آمنة من أعشاب طبية إذا لم تنفع لم تكن تضر، وهي موجودة وسهلة وفي متناولنا وتوجد عند أقرب عطار. لكن للأسف نسيناها ولجأنا إلى المواد الكيماوية غالية الثمن والمدمرة للصحة، فكانت النتيجة أن أصبحنا ضعافا من الناحية البدنية ومن الناحية النفسية. إذن علينا أن نستعمل هذه الوصفات، ولا يجب علينا أن نظن أنها لم تعد صالحة أو أنها من مخلفات الماضي، لا، ولكنها صناعة ربانية، نباتات طبية صناعة ربانية وأدوية ربانية لا يعلم محتواها وتأثيرها إلا الله. بعض النباتات الآن يقومون عليها بتحليلات كيميائية تجد فيها عشرات وعشرات المركبات الكيماوية المتضادة المفعول، لا يعرفون كيف تؤثر في جسم الإنسان، مع أن العلماء والأطباء الأعشاب ينصحون باستعمالها وقاموا عليها بالتجارب والتحاليل. مثلا النبات الهيوفاريقون بيريكوم بيرفوراتوم الذي يستعمل في علاج الكآبة والأمراض النفسية مثلا، هذا النبات لا يعرف تأثيره كيف يؤثر في جسم الإنسان. العلماء يعرفون أنه يؤثر في جسم الإنسان بإيجابية، أنه يزيل الكآبة أو يحسن من وضع الإنسان المكتئب، لكنهم لا يعرفون كيف يؤثر في جسم الإنسان، أين هو الجهاز في جسم الإنسان الذي يؤثر عليه حتى يغير من مزاج المريض، مع أنهم قاموا بالتحليلات الكيميائية على هذا النبات وعلموا ما فيه من مركبات كيميائية. يعني هذه هي الصناعة الربانية. كما أن النباتات الطبية تحتوي على عشرات وعشرات المركبات الكيماوية التي يعني لم توضع فيها بطريقة عشوائية، ولكن لحكمة ربانية لا يعلمها إلا الله. فتجد مثلا أن في العرقسوس مادة رافعة للضغط ومادة خافضة للضغط، مواد متضادة المفعول في نفس النبات، ولكن في المحصلة نبات العرقسوس رافع للضغط. يعني هذه حكمة ربانية أن وضع فيه مادة رافعة للضغط ومادة خافضة للضغط، وفي المحصلة تجد أن النبات رافع للضغط. عديد من النباتات تجد فيها مركبات متضادة المفعول، وهذه حكمة ربانية لا يعلمها إلا الله، تأثيراتها لا يعلمها إلا الله، يعني لم توضع فيها بعشوائية. ثانيا هذه المواد الكيماوية بعضها يزيل سمية البعض،
تجد مثلا مادة فلانية تزيل سمية المادة الفلانية الأخرى الفعالة في نفس النبتة. كما أن النباتات الطبية تستعمل في عشرات الاستعمالات. مثلا العرقسوس يستعمل لرفع الضغط ولتسكين السعال، ويستعمل للجروح خارجيا، ويستعمل للقرح المعدية داخليا، يستعمل الجهاز التنفسي، يستعمل استعمالات عديدة، يدخل في جل المركبات العشبية. فهو يقوم ببدرقة الأدوية كما يقال في الطب العربي، يقوم ببدرقة الأدوية في جسم الإنسان، أي أنه يوصلها إلى هدفها. لكن حينما نذهب إلى المواد الكيماوية فهي تستعمل في اتجاه واحد لا غير. حينما نأخذ الأسبرين فإن الأسبرين يبقى أسبرينا، فيه مادة واحدة لا غير، حامض الأسيتيل ساليسيليك، وهو يستعمل في كمادة مثلا مزيلة للألم فقط. لا يمكن استعماله للشعر أو للتجميل أو للوجه أو لعلاج مثلا مشاكل معدية أو لعلاج مشاكل معدية. هذا هو الخلاف. وضعوا فيه مادة واحدة. لا يستطيعون تركيب دواء في حشرات المواد الكيماوية، سيصبح هذا سما قاتلا أو عبارة عن فوضى. هذا مستحيل، لا يمكن فعله، هذا مستحيل. مجرد أن تجمع مادتين أو 3 مواد كيماوية فأنت لن تعرف مصيرها في جسم الإنسان، لن تعرف كيف ستتصرف هذه المواد الكيماوية في جسم الإنسان، كيف سيكون تأثيرها وتناغمها في جسم الإنسان. هذا مستحيل. يعني المادة الكيماوية حين تستعمل في اتجاه واحد وسميتها لن تجد من يدفع سميتها. مثلا الأسبرين فهو مضر بالقلب. الأسبرين له ضرر كبير على القلب وعلى الكلى، ولا يعرف إلى حد الآن كيف يعمل في جسم الإنسان. يعني إذا لم يكن في علمكم هذه المعلومة فالأسبرين مثلا لا يعرفون كيف يؤثر في جسم الإنسان، حتى مثلا يخفض الحمى أو يزيل الألم، لا يعرف. والحقيقة أنه يعمل على الكلى فهو يضعفها، وبذلك تنخفض الحمى مؤقتا وينخفض الألم مؤقتا، تعود الآلام والأمراض المزمنة من جديد. حتى وأن الأسبرين مادة قاتلة للفأر، إذا أعطي للفأر فهو يقتله، وسم للفئران. وتأثيره في جسم الإنسان يعني كما قلت لا يعرفون كيف يتصرف. بعضهم يقول أنه يؤثر على الكلى، وبعضهم يقول أنه يؤثر على أعضاء أخرى حتى يقوم بتخفيض الحمى وتسكين الألم، لكنهم لا يعرفون، هم يعطونه فقط. وله أضرار قد يسبب الرب ويسبب ما إلى ذلك من الأمراض التي لا يعرفها من يتعاطونه، وربما تعطى له دعاية أكبر من حجمه، أو ربما لا يستحق. يعني هذه هي مشكلة الأدوية الكيماوية، أما النباتات الطبية فهي آمنة، وسبحان الله يعرف الجسم كيف يتعامل معها وكيف يتم التخلص من سمومها. وبعض المركبات تدفع سمية بعض المركبات الأخرى في نفس النبتة. إذن علينا دائما أن نلجأ إلى الطبيعة، فهي بين أيدينا عند أقرب عطار أو في البرية، في أقرب مكان من البرية منا ستجد النباتات الطبية الفعالة. في أي بلد ذهب حيثما كنت تعيش ستجد النباتات التي ستعالج بها أمراضك. كما قلت لكم سوف نتحدث عن علاج مرض السعال الذي يكون في الخريف ويكون بسبب تغير الهواء، والوصفة التي سأذكرها فعالة ومجربة عدة مرات. يعني تأخذ نبات بذر الكتان وهو معروف جدا، له بذور بنية. تأخذ هذا النبات وتطحنه، وتأخذ ملعقة صغيرة واحدة فقط منه. بعد أن تطحنه جيدا وتضعها في كوب متوسط من الحليب، تضيف إليها قطعة من العرقسوس. لا يجب أن تكون قطعة كبيرة لأنه كما قلت يرفع الضغط بمقدار نصف أصبع فقط. هذه القطعة كافية، يعني الإنسان الكبير. تقوم بدق العرقسوس أو طحنه، وتضيف إلى بذر الكتان والحليب. تقوم بغليه وتتركه جانبا لربع ساعة أو 10 دقائق. بعد ذلك سوف تحركه جيدا يعني، وتقوم بتصفيته حتى تبقى البذور أسفل الكأس، وتشربه. يعني يفضل استعمالها ليلا، يعني ليلا قبل النوم، وتشربه. بالإضافة إلى أنه يجب تجنب البوارد والحوامض والتعرض للتيارات الهواء. يعني إذا كنت تنام في غرفة في مثل فصل الخريف والشتاء يجب أن تغلق النافذة مثلا، ولا تفتح النافذة والباب، فتنام في غرفة فيها تيارات هوائية. ويمكن يعطى حتى للأطفال، ولكن يعطى مثلا ملعقتين فقط حسب السن، مثلا 3 سنوات 4 سنوات مثلا، تعطيهم ملعقتين كبيرتين من هذا الحليب الذي ذكرنا. كما أن نبات العرقسوس وحده حينما تمص قطعة منه
في حالة السعال الذي تحس بأن حلقك جاف مثلا فإنه يزيله في الحين وفي دقائق فتنام مرتاحا. وفي نفس الوقت فهو يهدئ المعدة، مهدئ قوي للمعدة، يسكن آلامها لمن يشكو من قرحة المعدة، فهو مسكن قرحة المعدة حتى ويعالجها، لكن لا يجب الإدمان عليه. وهو لذيذ الطعم، يعني يتميز بمواد السكر يعني شديدة الحلاوة يعني ومقبول الطعم، حتى الأطفال سوف يتقبلونه. يعني يجب دائما أن نستعمل الوصفة الطبيعية الآمنة التي يعرفها أجدادنا وآباؤنا وتربوا عليها واستعملوها وعاشوا بها في صحة وعافية. ونرجو منكم المشاركة معنا في هذه القناة. نشكركم على تشجيعاتكم ومشاركاتكم المشجعة لنا، ومن لديه أي سؤال أو تساؤل فليقدمه مشكورا. لكم منا خالص التحية، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.